أما بعد، يا من يريد سعادة الدنيا وسعادة الآخرة، أغلق الباب أمام النمامين، أوصد هذا الباب وأغلقه إغلاقا محكما في وجه الرجل النمام. ربنا عز وجل حرم على النمام الجنة، فقال عليه وآله الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة نمام. من أجل أي شيء؟ من أجل سلامة علاقاتنا مع بعضنا البعض، لنعيش حياة آمنة، لنعيش حياة متماسكة متآلفة متحاببة. يقول لنا النبي عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة نمام، من أجلنا. ويأتي أحدنا ليلقي السمع إلى النمام، هذه مشكلة. سليمان ابن عبد الملك كان عنده الإمام الزهري رضي الله عن الجميع، وكأن الأمير أرسل إلى رجل لأنه بلغه أنه يتكلم على سليمان ابن عبد الملك. دخل الرجل فقال له سليمان: لقد بلغني أنك وقعت في، عم تحكي علي، وقلت كذا وكذا. فقال: ما فعلت وما قلت. قال سليمان: الذي أخبرني صادق، اللي جايب لي الكلام إنسان صادق مو كذاب. فقال له الزهري: وما أجمل الإنسان عندما يكون بجانبه عالم يذكره بحدود الله وبشرع الله عز وجل. فقال له الزهري: النمام لا يكون صادقا. قال: صدقت. وأمر بالرجل فصرفه. أنا أقول أيها الإخوة الكرام، إذا جاءك نمام وهو صادق عندك 100%، ما جربت عليه كذبا قط، وهو صادق ونقل كلاما جارحا، قل له: يا أيها الصادق ويا أيها المحب، انت على أساس بتحبني وعم تنقل لي الكلام، يا أيها الصادق يا أيها المحب، أنت صادق في قولك. اذكر قول الله عز وجل: ليسأل الصادقين عن صدقهم. لماذا قل؟ وهذا كلام صدق، لماذا قلت هذا؟ قل له: يا أخي الكريم، يا أيها الصادق، يا من نقلت إلي الكلام الجارح عن زيد أو عمرو، أنت صادق، ولكن بربك قل لي ماذا تريد من هذا الكلام؟ أتريد الإصلاح أم تريد الإفساد؟ وهل النمام يريد إصلاحا؟ أبدا لا، يريد إفسادا. أمن المعقول وأنا الإنسان المؤمن أصغي القول لمن أراد الإفساد؟ لذلك يا من أراد سعادة الدنيا وسعادة الآخرة، أغلق الباب في وجه النمامين، وما أكثر النمامين في يومنا هذا. أسأل الله جل وعلا أن يجعلني وإياكم من المصلحين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.